أهلا وسهلا فيكم من جديد. فيديو اليوم راح يكون مختلف شوي عن الفيديوهات السابقة، راح يكون نوعا ما أكاديمي. عرف العرب 4 حضارات قديمة جدا، هي حضارة الجزيرة العربية والعراق والشام ومصر. الحضارة في الجزيرة العربية كان مركزها منطقة اليمن، هي حضارة قديمة جدا. ماذا قدم العرب للعالم؟ العرب قدموا للعالم الأبجدية اللي هي الكتابة، كما قدموا للعالم الفلك والطب والكيمياء وغيرها من العلوم، علوم كثيرة جدا يعني، وهذا كله قبل الإسلام. يعني نحن لا نتحدث الآن عن الفترة العباسية أو الفترة الأموية، بل نتحدث عن حضارات وثقافات كثيرة جدا عربية قبل الإسلام. أنا شخصيا أعتقد أن أقدم حضارة موجودة هي حضارة اليمن. اليمن تضم اليمن الحالي بالإضافة لمناطق أخرى حواليها، بالإضافة لمنطقة الحبشة، القرن الإفريقي. هذه هي أقدم حضارات موجودة عرفتها البشرية، بل أقول لكم أقدم من الحضارة الهندية وأقدم من الحضارة الصينية كذلك. الكتابة الصينية على قدمها هي 1250 قبل الميلاد، لكن الأبجدية العربية الأولى تقريبا 1700 قبل الميلاد. وهناك قبل الأبجدية أوغريت اللي هي 1700 قبل الميلاد، في هناك عندنا الكتابة المسمارية التي ظهرت في العراق 3500 قبل الميلاد، وتقريبا في نفس الوقت ظهرت الهيروغليفية التصويرية المصرية تقريبا 3300 3400 قبل الميلاد. فنحن عندما نتحدث عن قدم الحضارات فنحن نتحدث عن حضارة عريقة وعميقة وقديمة جدا. هلأ الحضارة السومرية أنا شخصيا أعتقد أنها لم تبدأ من الصفر، وإنما هاجر الناس من شبه الجزيرة العربية ونقلوا حضارتهم إلى جنوب العراق بما يعرف في دولة سومر. سنتحدث إن شاء الله لاحقا عن هذه المواضيع. خلينا هلأ نشوف الأحرف الهجائية، الألف باء، من وين إجت وكيف صارت وكيف طورت. انتشرت الكتابة التصويرية في أكثر من منطقة، لكن بعد مرور مئات السنين أصبح الإنسان بحاجة إلى أن يعبر عن الأفعال والمشاعر والأحاسيس بشكل أفضل، فالكتابة التصويرية لا تتيح لنا هذه التعابير، فبدأت تنشأ عندنا الأبجديات. أول أبجدية ظهرت في التاريخ هي الأبجدية الأوغاريتية على سواحل بلاد الشام في سوريا بالتحديد. هذه الأبجدية كانت أبجدية عربية تحتوي على 28 حرف، كل الأحرف العربية اللي موجودة حاليا موجودة كانت بهذه الأبجدية. علشان هيك الناس بيقولوا إنه كانوا هذول جايين من اليمن، والهجرات من اليمن إلى العراق والشام ومصر قديمة ومعروفة. لكن هذه الأبجدية بعد استخدامها لمئات السنين ماتت ولم يعد أحد يستخدمها، حيث كانت هي مسمارية، كانت ممتدة من الخط المسماري القديم الذي كان مستخدما في العراق، وبدأ كما ذكرنا لكم تقريبا 3500 قبل الميلاد، واستمر حتى 1700 طورت هذه الأبجدية التي استمرت تقريبا 500-600 سنة، ثم بعد ذلك ماتت الأبجدية الأوغاريتية. وبعدها ظهرت أبجدية في منطقة في سيناء. أين في سيناء بالضبط؟ في هذه المنطقة، في منطقة سرابيط الخادم، تم إيجاد أبجدية مكونة من 22 حرف، لأن المنطقة اللي لقوها هي سيناء فتم تسميتها بأبجدية سيناء أو الأبجدية السيناوية. الأبجدية السيناوية هي كما نلاحظ عبارة عن رسوم مشتقة من الأبجدية الهيروغليفية في مصر.
لذلك إذا راجعنا الهيروغليفية رح نلاقي تشابه كبير ما بين السينائية أو السيناوية وهذه الأبجدية المصرية القديمة. منلاحظ أنه الأبجدية السيناوية تحتوي على 22 حرف، هدول هم كل الأحرف 22 حرف. لكن منلاحظ أنه الأحرف المرسومة 22 أما المنطوقة فكانت أكثر من ذلك. نحن بنعرف أنه العرب طبعا هلا الأبجدية العربية أو الخط العربي الحديث حرف الصاد والضاد مثلا بدون نقاط، كانوا التنتين بيمثلوا حرف واحد كتابة، لكن نطقا كان بيختلفوا على حسب الكلمة. كانوا العرب يعرفوا هذا الشيء، مو بس الصاد والضاد، العين والغين، في عندنا كمان السين والشين، في عندنا أحرف كثيرة متشابهة في الكتابة وتختلف في النطق. لما إجا الإسلام تم وضع النقاط على الحروف حتى يقدروا الأعاجم يميزوا الحرف الصاد عن الضاد والعين عن الغين ويقدروا ينطقوها بشكل سليم. لكن العرب كانوا يعرفوا يميزوا بين هاي الأحرف. وأنا بعتقد إنه الخط السيناوي وباقي الخطوط العربية مثل الفينيقي كانوا ينطقوا كافة الأحرف العربية. غير صحيح إنه ما كانوا يعرفوا نطق الأحرف هاي اللي هي بعد أبجد هوز حطي كلم، الثاء والخاء والذا والضه والظه والغين، هدول كانوا أيضا منطوقين لكن ما كانوا مكتوبين. منلاحظ هون نحن إنه الأحرف السيناوية تبدأ بحرف الألف. حرف الألف وهو من النطق، يعني ألف، يعني مثل ثور أليف، ناس بيسموه ثور، لكن أنا أعتقد لا، هو قصدنا فيه الأليف، يعني ممكن يكون ثور ممكن يكون غير ثور، هو حيوان أليف. ربما كان الثور هو يعني وحشي ثم تم تحويله إلى حيوان أليف فأصبح هو الرمز الأول أليف. الخط السيناوي تطور إلى خط فينيقي بهذا الشكل. لاحظوا هذا قرنين الثور. إذا راح أقلبه أنا شوي، لاحظوا هذا قرن الثور، هذا قرن الثور. إذا شلنا منه هذه العلامات وقلبناه بهذا الشكل راح ناخذ حرف ال A باللاتيني. فهو الحرف اللاتيني هو أصلا تطور عبر الفينيقي، ثم بعدها في عندنا مرحلة ما حطيتها أنا هون، وهو الخط اليوناني أو الإغريقي القديم من اللغة السيناوية من الأبجدية العربية. فالخط اللاتيني الحالي هو أصلا مشتق من الأبجدية العربية. راح أعمل تراجع. فالأ أليف حتى في اللاتيني يقال ألفابت، ألفابت من الأليف، الثور الأليف أو الحيوان الأليف. الحرف الثاني وهو حرف الباء وهو يرمز للبيت. لاحظ التشابه، ألفا بيت وهو من بيت شكله شكل بيت، والفينيقي يعملوه بهذا الطريقة. إذا طبعا قلبناه هيك، طبعا هذا نفس الحرف البلغاري إذا من لاحظ حرف الباء، إذا سكرناه هون بيصير حرف الباء أو حرف الباء بالإنجليزي وباللاتيني. حرف الجيم اللي هو الجمل، بنلاحظ هون حرف الجيم ممكن يقرأ جي. نحن نظن أن اللهجات العربية الحالية هي حديثة، لكن هذا الكلام غير صحيح. اللهجات العربية الحالية هي امتداد للهجات عربية قديمة. في مناطق كثيرة من العالم العربي أو من عند العرب ينطقون الجيم جيم، فكان هذا الحرف الجيم وهو نفسه جمل، وهو جمل الحيوان المعروف سفينة الصحراء.
عندنا بعدين حرف الدال أو دالت. لاحظ هذا الحرف، هذا الشكل السيناوي يرمز إلى ده وذا. نستطيع أن نقول دالث، ونستطيع أن نقول دالث، دالث بالداء والذا، ذالث ودالث. حتى بالعربي لما نيجي نقول دال ذال فهما بيشبهوا بعض. فالدالث وهو ربما تكون دار، وربما يقولون أيضا نوع من أنواع السمك، لكن الأقرب هو دار أو دال تحولت الراء إلى لا ربما. خامسا ها، وها هي هواء، وهنا ربما يكون شكل النافذة لأنه يمر فيها الهواء فصار تسميتها هواء. الحرف السادس هو واو، وهو الخطاف. أنا وضعت لكم هون الفينيقي جنب السيناوي حتى نشوف كيف تطور هذا الحرف. ثم حرف الزين. هلا إذا هذا حرف الزين إذا شلنا هاي من هون وهاي من هون فهو نفسه بالإنجليزي بالضبط 100%، وهو زين، وهو للزينة، يقال للزينة، ويقال إنه اسم السيف هو زين. حيط. في بلاد الشام لحد اليوم مستخدمة هاي الكلمة، وفي مناطق كثيرة تستخدم كلمة حيط والمقصود فيها جدار. في الإنجليزي هذه حرف الح تحول إلى حرف ه. أما حرف اله العربي فتحول إلى إي، أصبح حرف الإي. بعدها التاسع وهو الطاء، وهو اختصار للطيت. طيت يقال أنها عجلة وهو الأقرب، ويقال أنها طاقة، ويقال أنها نوع من أنواع الأفعى، أو إلى اللغة لم تنتقل إلى اللغة اللاتينية. الحرف العاشر وهو حرف الياء، وهو كان يطلق اليد من اسمه يد أو ذراع. يقال يود أيضا في بعض اللهجات يد، مثل يد يد. نفس الشيء بالنسبة للحرف الحادي عشر وهو الكاف، هذا رمزه في اللغة السيناوية ثم تطور في الفينيقي. ومعنى الكاف هو الكف، إذا قلبناه فهو نفسه الحرف اللاتيني. ثم حرف اللام، ومعناه العصا، لامد. الحرف الثالث عشر وهو حرف الميم. الميم من شكله يعني نحن بنلاحظ انه كله اشكال من الواقع. حرف الميم، لاحظ حرف الماء، وهذا هو ماء. نقول الآن في بعض المناطق مي، إذا تم تعريفها تقول ميم، فهي ميم، ميم، ميم أو ميم، لأنه كان زمان التعريف يكون بالنون والميم اللي هو نفسه التنوين. التنوين يكون بالنون والميم، وميم هكذا. الحرف الرابع عشر وهو النون. يقال أنه هو الحوت، وبنعرف نحن قصة ذو النون اللي هو الحوت أو الثعبان، وربما شكله ثعبان أقرب من الشكل. نأتي الآن إلى الحرف الخامس اللي هو حرف الشين. حرف الشين هذا حرف تقريبا العرب الآن تركوه، لم يعودوا يستخدموه، وهو حرف الشامخ. حرف الشامخ مثل شمكة. هذا الحرف تحول إلى سين وصار استخدامه كحرف سين. أما حرف الشامخ فهو غير مستخدم حاليا إلا في الحميريين. عند الحميريين موجود. بين قوسين الحمير نفس المحرة أو المهرة، هي تسميات لشيء واحد. في حضرموت، منطقة حضرموت، وفي الجزيرة العربية توجد هناك قبائل حتى اليوم يقدر عددها بمئات الألوف حتى اليوم تتكلم باللهجة الحميرية القديمة ويستخدمون حرف الشين. أما في العربية الحديثة فقد ترك هذا الحرف وتحول إلى حرف سين، لكن رح نيجي نحن على حرف السين بعد شوي، رح أشرح لكم أنا هناك. حرف العين، لاحظ العين والغين نفس الرسم نفس الشكل، لأنه أصلا حتى بالعربي بتقول عين، عين وغين، وبالإنجليزي تحول إلى أو لأنه ما نطق معهم
العين، حرف العين. نيجي لحرف الباء والفاء. الباء والفاء كان موجود حرف الباء كان موجود عند العرب زمان، لكن تركوه وأصبحوا يستخدموا الفاء بداله. الباء اللي هي فم معروف الفم باللغة العربية، أو كانوا يقولون أيضا بم هكذا، فتحول بالإنجليزي إلى حرف البي. حرف الصاد والضاد من الاسم صادة، هي فعل ماضي من صيد، أو ممكن تكون هي نفسها عملية الصيد. حرف القاف أو قوف اللي هي القصبة أو ثقب إبرة. لاحظ كيف الحرف الكيو هو أصلا متطور عن حرف الق، لكن أصبح الآن باللغة الإنجليزية قريب من حرف الكاف مع مرور الوقت، لكن تلاحظ الشكل القريب ما بين الفينيقي واللاتيني. حرف الراء روش اللي هو الرأس. نأتي الآن إلى حرف السين. حرف السين والشين العرب ربما زمان ما كانوا يفرقوا كتير بين السين والشين، كان بالنسبة لهم حرف واحد. يعني مثلا يقولون شجرة ويقولون سجرة. اليوم في مناطق في سوريا يقولون سجرة، في دمشق في مدينة دمشق يقولون سجرة بالسين، لكن راح حرف الشين من هون وأصبح لصالح الحرف السامخ، هكذا أنا أعتقد. على العموم الشين اللي هو السن اللي هو سن الإنسان. الحرف الأخير وهو حرف التاء والثاء، هذا اللي هو عبارة عن طابع أو علامة. لاحظ أنه حرف التاء إذا شلنا فقط هذه الزيادة من فوق يصبح حرف التاء في اللاتيني. بنلاحظ أنه أغلب الأحرف إنما هي أحرف عربية نعرف معناها الآن، يعني 70-80% من معاني الأحرف هي أحرف عربية لا زالت مستخدمة حتى اليوم. لهذا السبب أنا أعتقد أن الأبجديات بشكل عام كان لها دور مهم في الحفاظ على النطق، لأنه بيجي جيل ورا جيل يقوم بتعلم الأبجديات فيحافظ على النطق. هذا اللي خلى العرب يحافظوا على النطق من آلاف السنين بل وقبل الإسلام. لكن الإسلام أيضا كان له دور مهم في الحفاظ على اللفظ بشكل سليم، خصوصا فيما يسمى به أو فيما يعرف بأحكام التجويد. كما نلاحظ هون أنه هاي الأبجدية تجمع كل اللهجات، يعني مثلا يقولون جمل ويقولون جمل، يقولون أيضا مثلا يد ويقولون يود، كف كوف. في نهاية الفيديو بتمنى أنكم تكونوا استفدتوا. إذا عجبك هذا الفيديو الرجاء اعمل له مشاركة واضغط على أعجبني، وشكرا لكم.